اللهم إنك ترى ما نزل بنا في غزة من الأحوال، يا ذا الجلال والعزة، يا ذا الجبروت والعزة. اللهم أعز أهل غزة، اللهم أعز أهل غزة، اللهم فرج عن أهل غزة، اللهم فرح أهل غزة، اللهم انصر أهل غزة، اللهم داوي جريحهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اقبل شهيدهم، اللهم ارحم ميتهم، اللهم كفف جراحاتهم وبرد آلامهم، اللهم واجعل لهم وللمسلمين فرجا قريبا يا الله. اللهم فرج عنا وعن المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، واخذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. سبحانك سبحانك، ترى الظالمين فتمهلهم حتى يظنوا أنك تهملهم، وتبتلي الصالحين في الدنيا حتى يستيئسوا، فإن استيئسوا أتيتهم بنصرهم. اللهم إنك تعلم أن جراحات المسلمين كثيرة وآلامهم كثيرة في كل مكان وفي كل زمان. اللهم فانصرنا على أعدائنا يا الله، اللهم فثبت أقدامنا يا الله.